السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا معانا النهاردة ان شاء الله طريقة عمل بنطلون اطفال ترنج. بنطلون ترنج. انا معايا القماشة دي قماش، يعني من جوه دفاية، الخامة بتاعتها دفاية، قماش شتوي. القطعة اللي معايا دي عرض القماش بتاعها 150 سنتي. هي دي كانت 150 في 150، يعني متر ونص، في عرض القماش متر ونص. بس انا قسمت القماشة اللي هي المتر ونص دي، قسمتها على قطعتين. خليتها، يعني هي طلعت معايا 73 سنتي. 73 سنتي، والتانية كانت ازيد شوية، يعني اخدت 77 سنتي تقريبا. يعني عملت من الجزء اللي انا قصيته، عملت السويت شيرت ده، بس هو ناقص لسه له الزونت بس بتاعه، هو اللي انا هعمله. بس علشان اعمل الزونت هاخد من القماش اللي معايا التاني ده اللي هو 72 سم. ده كود بيتعمل منه الاسورة والكمر بتاع السويتشيرت. زي ما انتوا شايفين كده، ده السويتشيرت بيجيله قماش اللي هو يعني بيبقى زي مخطط كده، ده بيتعمل منه الكود والاساور. القطعة اللي هي اللي معايا دي انا بقسمها قدامكم كده، هطبقها، هعمل البنطلون. بس قبل ما اقص البنطلون بتأكد معايا ان القطعة اللي انا هسيبها هتعمل معايا سويتشيرت تاني، علشان ما نهدرش في القماش. فانا طبقتها كده، اخدت مقاس اكبر من اللي انا قصاه السويتشيرت، لان انا محتاجاه اكبر منه درجة. فحطيته كده بالتقريب، يعني لقيت ازيد منه زي 3 اصابع. قسمت له الحتة بعد طبعا ما اخدت مقاس البنطلون اللي هو الترنج اللي انا هعمله دي. كده خلاص انا شلتها على جنب. هعمل منها سويتشيرت، وممكن اعمل الطريقة ان شاء الله وانزلها لكم. ومحتاجة له يعني هي هتعمل السويتشيرت، وهيفضل معايا اعمل 2 زونت للسويتشيرت اللي هو اللي اتفصل، وزونت للي انا لسه هفصل. احنا معانا الوقت القطعة اللي انا فصلتها دي، باخد دوران الوسط على 21 سنتي، وبنزل هنا للحجر 23 سنتي. وعملت علامة كده بتأكد من المقاس بتاعي، جايبة معايا اللي هي ربع دوران الأرداف 23 سنتي كمان. يعني التقريب كده ان ربع دوران الأرداف بيجي معانا بالتقريب اللي هو ارتفاع أو نزول الوسط اللي نازل للحجر. بعلم هنا 15 سنتي عند الفتحة بتاعة الأقدام، وهركب فيها أستك. يعني البنطلون اللي انا هعمله بتاع الترنج ده للاطفال، من تحت هيبقى فيه استك اللي هو زي 2 سنتي، ما هنحطش فيه الكود. لكن السويتشيرت انا عامله له كود. بتنزلي بتاخدي علامه كده من عند الوسط زي سنتي، بتشيليه، ده بيتقص خالص. انا كده شلت سنتي، وهنزل من عند فتحه الرجل. افتح القماشه بس من عند فتحه الرجل كده بناخد زي نص سنتي. يعني من عند فتحة الرجل نص سنتي، ومن عند الوسط سنتي، ده بيتقص بيتشال. بقية البنطلون بيتفتح بس، تقسيم القماشة التانية اللي فيه. بننزل 3 سنتي هنا علامة، دول هيتقصوا علشان نعمل الجزء بتاع الأمام. هي القماشة أنا مطبقاها على 4 طبقات. وازاي تعرفي ان القماشة بتاعتك هتيجي مظبوطة؟ دايما تطبقي اي بنطلون هتعمليه. انا كده هقص على علامات، هفصل. دايما اي بنطلون هتفصليه تروحي مطبقاه على 4 طبقات، علشان تعرفي المقاس هيجي معاكي مظبوط ولا لا. على 4 طبقات. بعد كده بتاخدي دوران الارداف، بتاخدي الربع بتاع دوران الارداف، وتشوفي المقاس بتاع الربع بتاع دوران الارداف. القماشة اللي انت مطبقاها على 4 طبقات هتجيب معاكي المقاس ولا لا، زائد 5 سنتي لو اطفال، او 4 سنتي. ولكن لو مقاس كبير بتزودي 6 سنتي، يعني زائد ربع دوران الارداف 6 سنتي او 7 سنتي. كده تتأكدي ان القماشة بتاعتك هتجيب معاكي البنطلون ان شاء الله. هنا انا بعمل علامة، نزلت 10 سنتي علشان الجيب،
و6 سنتي، عملت 6 سنتي دخلت لجوه ونزول لطول الجيب او ارتفاع الجيب 10 سنتي. عملت علامة كده وبعلم عليها في الجنب التاني. انا حطيت نقطتين على القطعة اللي هتبقى قبلها بنفس المقاس. الجيب هيبقى في القطعتين اللي الامام بس، زي ما انتوا شايفين كده. انا قصيته هنا، نزلت 10 سنتي، العلامة دي كده 6 سنتي، ونزلت لتحت اللي هو ارتفاع الجيب 10 سنتي. تمام كده. ده هيبقى جيب للاطفال، وهوريلكم احنا هنعمله ازاي. هنا القطع اللي هي طالعة من الحردات، بنشوف لو فيه حتت او قطع هتجيب معانا مقاس الجيب بناخد منها. في جيب معايا، يعني انا بصراحة مش عايزة نهدر في القماش او نطلع منه هوالك كتير. دي قطعة كانت على بعضها، عملت منها جيب كانت مظبوطة معايا. الجيب التاني انا اخدت قطعتين او 3 قطع كمان، وصلتهم مع بعض على الاوفر وعملت بيهم الجيب التاني. يعني في جيب كان قطعة واحدة والتاني عملته 3 وصل. بتشيلي كده العلامة اللي احنا عاملينها، بس بتسيبي معاكي يعني زي سنت كده، سنت. ما بتقصيش على العلامة بالظبط عشان لسه هنخيط ونعمل تانية لجوه. الجيب بيتقفل زي ما انا عملت، شورت معاكم كده، بيتشبك وبعدين يتقلب. هوريهولكوا عند التقفيل. وده استك هيبقى للبنطلون من الرجل من تحت. ده الكود ده 6 سنتي على طبقتين، يعني 12 سنتي مفتوح. والطول بقى بتاع الكود او اللي هيبقى الكمر للوسط اللي هيتركب فيه الاستك ده، بعد ما بتقفلي البنطلون خالص بتعملي على المقاس. هقصه قدامكم برضو وهتشوفوه. هنا انا بعمل الجنب التاني بتاع الجيب بس 6 سنتي. الرسمة اللي انا عاملاها بتاعت الجيب دي سايبة سنتي بقى بعد العلامة، يعني ما قصيتش على العلامة بالظبط، عشان عاملة حسابي ان انا لسه هخيط فيها الجيب وهيتقلب لجوه. هنا بنحط وش القماشة على الوش، وهنقفل الحردة بتاعت البنطلون اللي هي نازلة للحجر بتاعت الامام. دي القطعتين الرجلتين بتوع الامام انا قفلتهم مع بعض من عند الحجر. ده القطعة بتاعت الجيب. بنحط الوش على الوش، وش القماشة على الوش، بنسويهم مع بعض كده. بس طبعا هم عمرهم ما هيتساووا، لان فيه القطعة بتاعت الجيب ديت معمولة الحرف متساوي، لكن الجيب نفسه معمول بحردة دوران كده انا موريها لكم. بعد ما بنقفلها انا بمشي على الدوران بتاع الجيب، فهتلاقوا فيه زيادة هنا اهي، زيادة طلعت معايا. دي بنرجع نقصها تاني عشان لما نقلب الجيب يبقى مظبوط. يعني بعد ما تقفليه عادي اعملي الحردة دي، الزيادات تشيليه. بتطبقيه بقى لجوه، وبتسيبي المسافة اللي هي ال6 سنتي. يعني احنا كده بعد ما بنطبقها لجوه عادي بتثبتيها اول على المكنة. انا هنا هثبتها عشان لو قفلت الجيب ما عدتش هعرف ادوس عليها نقفلها. كده الطبقتين بقوا مع بعض ممسوكين وعاملين برواز كده بالخياطة. بنطبق القماشة زي ما انتوا شايفينها كده في الفيديو. بنسيب هنا زي 6 سنتي، المسافة دي بتقيسي 6 سنتي. 6 سنتي هو المفروض الجيب 5 سنتي، انا بقول 6 علشان في سنتي هيتقفل الجنبين مع بعض. يعني 5 سنتي صافي المسافة اللي هي الفوارغ بين الخياطة، بين الطبق الامام والخلف. كده انا ثبتها، عملتها شبكة صغيرة وعملت الجيب التاني زيه.
بنجيب القطعة بتاعت الخلف، قطعتين بتوع الخلف، بنحط وش القماشة على الوش وهنقفل دوران الحجر كده، بنقفلهم مع بعض اول. الطول بتاع البنطلون انا تقريبا ما قلتش على طول البنطلون. طول البنطلون ده انا قصة القماشة كانت على 72 سنتي تقريبا. 72 سنتي بنزود عليها الكود، هو معمول على 6 سنتي على طبقتين، يعني 12 سنتي طبقتهم على 2 وهندور عليهم نقفلهم. فهو ده طول البنطلون، يعني قولي 75 سنتي صافي، 3/4 متر. المقاس ده يلبس 5 سنين ويكون كبير كمان شوية، 5 و6 و7 سنين. بنطلون الترنج ده انا هعمله طقم، بس انا بقفل معاكم البنطلون والسويتشيرت ان شاء الله ممكن اعمل الطريقة بتاعته، انزلها لكم زي اللي انا مفصله ووريته لكم في الفيديو في البداية. ده الجزء بتاع الخلف كده تمام. عملنا الجزء الامام وعملنا الخلف. في حاجة بقى عايزة اقول لكم عليها، شايفين انتوا السنتي اللي انا بشيله ده؟ السنتي ده بيتشال علشان يظبط معاكي دوران الوسط لما بتيجي تقفلي القطعتين الامام مع الخلف، علشان ما يفرقش معاكي في طول البنطلون من تحت. بتتأكدي ان المقاسين مظبوطين معاكي من الوسط اللي عند فتحة الأقدام. لو ما شلتيش السنت ده هتلاقي البنطلون وانت حاطه الطبقات مع بعضها بتخلف، ما بيجوش مظبوطين مع بعض، هتلاقي فيه طبقتين اطول من طبقتين. غير ان هما كمان بيبقوا عاملين حردة لفوق في دوران الوسط، ما بتبقاش مظبوطة في اللبس. هنا انا هقفل البنطلون مع بعضه الطبقتين. بنعدل الجيب بتاعنا عشان ما يتقفلش وهو فيه قلب، وبتظبطي المقاسات بتاعتك. هما 6 سنتي المسافة اللي هي الفوارغ دي اللي انا سايباها للجيب. لما بنقفل البنطلون على بعضه الامام مع الخلف، بتلاقي الفارغ بين الخياطة والجيب 5 سنتي. ده للاطفال، المقاس ده انا كده بقولك للاطفال. لكن الفتحة بتاعت الجيب نفسها 10 سنتي اللي هي ارتفاع العلم. كده انا قفلت. هنا بنظبط الدوران بتاع الحجر، تتأكدي ان هو مظبوط. بعد كده بتقفلي البنطلون كده وانت رايحة للحرف التاني. انا خلاص قفلت البنطلون كده. لسه معانا الكود بتاع الكمر. لو مفيش عندك الكود ده اللي هو بتركب فيه الاستيك ده، عادي ممكن تعملي من نفس القماشة، بس بتختاري القماشة تكون فيها لكرة، يعني الاتجاه اللي تركبيه ده عشان يظبط معاكي بيكون لكرة. هنا احنا بنعمل مقاس الكود ايه، ما بتخليهوش نفس المقاس بتاع الوسط، لا حاولي تخليه اقل سنتي او 2 سنتي. يعني انا هنا قست من عند علامة الخياطة، لان القماشة بتاعت الكود دي الخامة فيها لكرة، هي تلاقيها مخططة كده شوية ففيها لكرة. لو جيتي تعملي المقاس نفس المقاس هي فيها لكرة، هتيجي تركبي تحس ان البنطلون قلب، الكمر قلب معاكي لبره او مش مظبوط، يعني في زيادات. اقل ال2 سنتي دول هيظبطوا معاك ان شاء الله المقاس. مقاس الاستك بقى، عايزة تركبي الاستك على دوران الوسط، بتعملي الاستك نص مسافة البنطلون. يعني البنطلون بتطبقيه بيبقى على 2 زي ما هو كده، بتجيبي نص الدوران. بنقفل الاستك. الاستك طبعا بيتركب بكذا طريقة، يعني ممكن الطريقة اللي انا عملتها دي وممكن يتركب
الكود اول او الكمر، بعد كده بتركبي الاستك بدبوس عادي، يعني في كذا طريقة. هنا انا بدور على الكمر او الوسط، بنركب الاستك فيه كده، بنقفل عليه من الحروف. بعد ما بقفل الاستك عليه، بعد ما بقفل على الاستك بنروح مركبينها الدوران بتاع الكمر ده بنركبه في البنطلون. بس بتظبطي المقاسات عشان ما يلفش منك، لان هو كده طبعا الاستك لمه. لو عرفتي ان انتي تشدي الكمر وتعلمي الاستك على الاربع اتجاهات اللي فيهم التقفيل، يكون اسهل معاكي. انا بثبت الجيب هنا، الحروف بتاعة الجيب ثبتها علشان وانا بركب الكمر الجيب ما يلفش معايا ويتخيط غلط، الحروف يعني بتاعة الجيب. بتخلي الوصلة او الحرف اللي هو مقفول في الكمر، ممكن تخليه يبقى هو للخلف وممكن تخليه هو للأمام، عادي. لو خليتيه للأمام مفيش مشكلة، وتبدأي بيه دوران كده زي ما أنا بقفله. في بنطلون تاني أنا عاملاه مفصلة، آه لونه رصاصي، هوريهولكوا في نهاية الفيديو مع الترنج أو السويتشيرت اللي أنا مفصلاه، هوريهم لكم تاني في نهاية الفيديو. لو انت حابة تعملي بنطلون بس من غير يعني ما يكونش له الجيبين دول، دي طريقة عمل البنطلون الترنج بالجيوب. لكن في طريقة تانية من غير جيوب، ده كده شكله بيتسرفل بقى، وبعد كده بنشطب. ده الجيب. لسه معانا هنا الاستك بتاع الحرف، كده انا سرفلت الجيب وقفلت عليه. لسه هنعمل الاستك بتاعنا بيتركب في البنطلون من تحت. بتاخدي نص المسافة وتقصي الاستك، نص المسافة وبنقص. نعمل للبنطلون للرجلتين. بعد كده بتقفليها، تعمليها دايرة او دائرة. بنحط الحروف كده مع بعضها، حرف الاستك مع حرف البنطلون، وبندور عليه نثبته مع حرف البنطلون، بس مش الحرف او لا، يعني فوق نص سنتي كده شوية. وبتشد الاستك وانت بتقفلي كده، احنا بنثبتهم مع بعض. بعد كده بنرفي البنطلون، نقلب الاستك بيكون هو في النص بين الطبقات. يعني انا بقفل على الحرف، بثبت الاستك مع البنطلون وهو مفتوح. بعد كده هتني البنطلون الحرف زي ما انتوا شايفين كده على الاستك، وعشان يطلع معاك الدوران مظبوط بتخلي الوصلة بتاعة الاستك، يعني الحرفين اللي هما مشبوكين مع بعض بتخليهم هما عند بداية الشغل، عشان تتأكدي ان الاستك معاكي مظبوط مفيش فيه لف. برجع ادور على رجل البنطلون تاني لما بتنيها. اعمل الرجل التانية واوريها لكم ان شاء الله شكلها. الطريقة بتاعت الاستك دي عادي ممكن تعملي بدلها اللي هو الكود، يعني الكود ممكن يبقى رجل البنطلون ما تكونش استك، يبقى بالكود اللي انا عاملة بيه السويتشيرت. ده شكل البنطلون بتاع الترنج او السويتشيرت طقم. يا رب تكونوا استفدتم، وهوريلكم طريقة البنطلون، هوريلكم شكل البنطلون اللي انا عملته من غير جيب، ده بالجيب
ولو حابة تعمليه من غير جيوب هوريلكوا شكله اللي من غير جيوب. وان شاء الله هنزل لكم طريقة عمل الزنط او طريقة السويتشيرت اللي هو اللي انا كنت بقصه قدامكم وحشته على جنب. ان شاء الله معايا تفصيلات جديدة. معاكم ام انس للخياطة والتفصيل. ده كده شكله، انا حطيته على الترابيزة عشان يكون واضح. وهوريلكم البنطلون ده السويتشيرت، هو هيبقى طقم بس لسه له الزنط، لسه هقص الزنط من القطعة اللي انا شلتها معاكم على جنب في البداية. البنطلون اللي هو الرصاصي اللي انا عاملاه اهو، ده كده انا قصيته بس وعملته باستك نفس النظام بس من غير جيوب. ده بنطلون عادي ترنج قماشته دفاية. والسلام عليكم ورحمة الله.